هذا انا عندي هديه pour moi، مع كل احتراماتي لهذه، والله ما نزوج بها. كون خدامه ونقولوا بالك مسكينه هي تخدم يتعاون في راجلها، وانا contre les المراة الخدامة pour moi، mais خدامه راهي تعاون في راجلها. كاين خدامه وحاطه ولادها في la crèche، عظم الله واجرها، تروح تتفنى روحها خير. المراة ما تقدرش تقري وليدها، ما تقدر ما تعرفش تقري هي، باش نبعثوا la crèche. قولي تخليه يخرج يلعب باش يخلط دراري صغار يلعب، صح باش ما تقرا la crèche. انا contre.